لو سي او تي دونك ذا اللوزين ادياوي تصل شو على لا كومون الحاجه ثم زواروت اتيزديك ثمورت اتيزديك لا كومون دونك فرسنا كويتيلين دون شاك فيلاج لي ديشارج سوفاج تيلين ان بو بارتو سوا ديال دي سونتين في كاع توكسنت لو سي او تي يفا كري لومبلوا غادي يخلق خديم مي ماشي داش تاكي كان خديم لي زياده دابور انيزدي انسعو يونو مكان انا نكونترولي هذه لي لوزين هذه لي التري هذه سعو لي ستركتور يلاقن نحارف لا سوا كان هذه الحو كان يلاق هذه عايشه كان يلاق ايوا كان وتسيلال المضره لا في صحق مدانا لا في ثوناط اما ذا الوحوش يتعايشين دين اما ذا ماذا اما كوني تاكيد المهم انا تاكيد لا ميسيون تصيق هضر لا بوبيل لا ديشارج سي با اون ديشارج سي ان سي او تي سونتر d'enfouissement technique c'est une usine la différence c'est que une usine on peut la contrôler une usine on peut créer du tri à la périphérie une usine on peut la réglementer une usine ça مضبران دونك هذه لي ان ديريكتور جينيرالمون داخل كزدا تيني لي كونفونسيون افيك لي زابي سي دونك مرض يوي ولا وسخيس هذه يوزن هذه فين ذا شو ديبوي ماشي دقار كان هو كي لا ديفيرونس بار كونتر اون ديشارج كوم سون نون لانديك دونك وين يديبوين كثر في الدقار ديالنا اضاف التفوناس اضاف القرموط اضاف الفريجيدير اضاف المطرح اضاف البنو اضاف الماكله مراثي اللي تزدق تيلي لهنا مراثي اللي لهنا غتيلي الصحة مراثي اللي الصحة غير مثلا هذا فرحان هذا خدمان ودي الشم الغلا سي صا سي اون شين او فيت لو فيت دو كري ان سي او تي دونك تيلي هو ناط تزديت الغاشي غادي يفند راه يقرا اين راه يقرا اشتني دياوي لهنا دياوي لهنا ذيك خامر دياوي لهنا غير ثوذرين دياوي لهنا ذيك فردان et puis on va veiller à ce que les choses s'améliorent au fur et à mesure. أساكي تقارني الغاشي كبار تسن تقارني قراون مي نخدم كل شيء وكان هذه لي لو تري وكان هذه لي كاداري تريكوبيري تساوين قراوني غتساوين بلاستيك غتساوين وزان هذا فير لي سونتر دو تري فير لي سونتر دو ريكوبيراسيون كي يخدم لا ترانسفورماسيون كي يخدم لو ريسيكلاج الى قضيه لي دونك سي اون شين ثورا كوني اون طون كابيسي دابور نشاور ثودرين خاطر ماشي وحنا غير نخدم نشاور لي كوميتي دو فيلاج مرة تفاض يتقارني ثلاثة تقارني لا كومون ديال الغربه لما الشرق تو لي كوميتي دو فيلاج روح ندار داكي سنيان اون ديكلاراسيون ريبونديني وين كي يخدم الارتيكل جورنال الخدميت الواحد دونك قفلنا وكذا لي سي او تي les comités de village, ils sont représentatifs de la population. Donc la population تبغى l'usine كي ترجعها تصيغ. وبعد ساقي يزمر ديكري وانا كيني l'environnement يزمر ديكني وانا كيجيني. D'accord, وين فيه مارس نسفهم. اثني لي سي دي. فرقيت المام. On a fait la projection. فرقيتنا les comités de village pour expliquer qu'est-ce que c'est qu'un CET l'usine. يقيم دي وانا كيني بالك كيثور. لان ويضا كاين يمكن الصروغن غادي يجيني دخان السي او تي ماشي تي مرغيوت سي لونفويسمون يسال كونترول الحاجه الثلاثه لاني قاعد يخدم لوبوزيسيون بور لوبوزيسيون تيناقل انا ساكي خاطر وفغينا راه يلي الديفلوبمون ديال لا كومون وفغينا راه يلي اللوزينه وفغينا راه يلي وين النظام دونك مرتفع تقيم كاريكا كي تسراح تقيم كاريكا كي توسخ دونك لي قران نخلق داسوسياسيون اون فا لوتي بور لونفيرونمون كي مسالا دو بوا دو ميزور باسكو انت كي نخدم السي او تي ديجا تسراح دواء يقدرني يخدم لوبوزيسيون هني كي سون لي بروميي بوليور باسكو كل ثم تيديني تسنتي بيرين ساكي دافعنا في لونفيرونمون وي داكور ندافع في لونفيرونمون جو سوي membre fondateur de l'association pour la protection de l'environnement de la Wilaya Tizi Ouzou. Et روح تسقلي رشيد بن ملات qui est actuellement président تسيكي هذاكس حصي هذا شو السوسي لونفيرونمون حصي هذه ثمورتي تكرا حصي هذا شو يلان نتلاقى في ثوناض ولكن ما تشكيا تسناغ سوفري دي صوفل يعني لا قد فكذا كي نقال لو بالياتيف فكذا مدينه ثاكوغيات فكيت لا سوليسيون دو روشونج وتقرا القيمه كي بيسا صارت لا باسكو حمل على لونفيرونمون مي نفهم وإذا كني قارن لونفيرونمون تمساس النضال يوني ساعتي زوادينا دونك لا كيقارن الا ان كولا قاعد يقيمينك
وايض يقصد هكال كي قال الى كذا هذا يقيم لك هذا واش يلي اوترمون امك لا ديريكسيون لونفيرونمون هاتي ليتود دو 2007 هاتي لا بروميير ايتود elle date de 2007 لا دوزيام elle date de 2014 ماشي دي مهبلي تيخدمت ليتود هكي ماشي ديك وحدي سي دي سبيسياليست دونك لونفيرونمون حصل هذا شو خدم حصل هذا شو الا قال اختارنا مكاننا تيكيلوك لي سيرفيس تكنيك امك الديريكتور جينيرال دي فور يقبل لا دي في كون بارتي دومين فورستي سكي ني با ايفيدون عند النظام باسكو يولى بلي غفل لنا مقر كاين المينيستير د الانتيريور لا ديريكسيون دي ريسورس اونو لا ديريكسيون لونفيرونمون تو الموند ايتي داكور باسكو ريالمون ولا شويه تجيني تبع هذا في خما يقرب لنا 3 كيلومتر الساكي يقارن الى قال ديالي نو إمذانو قبلنت تودرينو قبلنت لي كوميتي دو فيلاج كل مشاور انت لي سيناتور سنداكي غوري ماشي ذاك الاخ الى قال تواخذ من اللوزينين وين نفهم هذا شو تصاونا تنسفهم وين نفهم هذا شو اللوزينين تنسفهم مي باش كاين نيت واخذ مالا في كيدا سوليسيون دو ريشورش لا وي جبد انت درنو لي كومون يظن داونا زوق هنا كورن جو سي با خاطي يفوق دانسيوتي انتر كومونال غير انا ضغري فوق الفرح نحواج دانسيوتي نحواج اللوزينه هذا فاكر في لا يفك في الوسخ الدرس لهنا وتزديك ثمور ودي لي خديم هو كي السوسينا